فوت فاه في train تاع القمح. خاوتي هنغاريا ما فيها لا حقوق الانسان، مخبط. هكذا. شاف I hate you Arabic. زيد كمل سلوفاكيا، حبست في براتيسلافا، براتيسلافا حبست في l'Autriche. l'Autriche ريحت فيها شوي 2 mois 3 mois، هبطت لسويسرا، ضربت 3 ans في سويسرا. مليحة سويسرا. شريكي نحكيو على سويسرا من جهة ما côté سويسرا. من جهة كلش، est-ce que من جهة المعيشة، من وين شم جاكم سويسرا exact؟ من جهة الخدمة يخدموا les impôts. اول حاجة اللي عندهم كل la carte séjour تا 5 ولا تا 10، ما يقدروش يخدموا في سويسرا. صح. هذه السبب واحد يكون فيها لازم تكون عندك nationalité تاع البلاد، nationalité française، nationalité espagnole، je sais pas، l'essentiel nationalité هذه باش تقدر تخدم، ويديروا لك niveau تاع langue، ça dépend تاع ال canton. سويسرا مقسمة على des cantons، canton allemand، زوريخ، بارن، بازل، فهمتيني. côté français اللي يهضروا français، جنيف، لوزان كدا. côté allemand هما اللي، côté italien هما اللي racistes خلاو ويكرهوا، parce que يدخلوا لهم بزاف من الطاليان ويدخلوا الافغان وكذا، تما مزيرين عليهم كومو كياسو. انت شو من côté كنت؟ انا كنت في côté زوريخ شريكي، انا ضربت 3 ans في زوريخ، وتحياتنا لزوريخ كله، ال vrai تلاقينا رجاله اخويا كتر خيرهم، parce que انا صاحبي صرات لي opération تما، فهمتيني، في زوريخ، في قلب زوريخ، وسط ربي كي شغل accident، normalement شغل ما اوبيراولي وداواوني وكتر خيرهم وكذا، وما زلت نقدر نداوي عندهم وتكفلوا بيا. بصح كيما نقولوا ما درتش واش كنت حاب ندير انا شريك، فهمتي. انا كانت شغل كنت قادر ندير حوايج بخير اكثر ما درت، فهمتي. من بعد كي وليت تولي ancien، علاش كي يدخلوا ما يقدروش يريحوا فيها؟ علاه؟ لازم تكون اول حاجة بصمتي فيها هي الاولى، هي اول بلاد بصمتي فيها تاعنا. احنا يدخلوا في السريع ولا في البوطي ولا في الواد، من يبصم؟ طاليان، اسبانيا. هذيك تحسب لك تاع 10 اكزاس تحسب لك asile. اكثر تبصم فيه هولندا ولا في الالمان ولا في اي بلاد، يعطيوك l'asile 3 mois pour les Algériens، marocains، tunisiens، تاع les arabes تاعنا اللي ما عندناش الحرب، راهو يعاود يرجعك l'empreinte تاعك الاولى. L'empreinte تاعك الاولى راح تكون طاليان سويسرا. انا من زهري طاليان اسبانيا، انا من زهري l'empreinte تاعي الاولى سويسرا. صح. فهمتي كيف؟ Parce que بقيت ماشي فيها mineur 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 mineur، ال mineur ما تمشيش، فال mineur تروح، فهمتي. وين majeur، majeur في سويسرا. داواوني خاوتي، طلعوا فيا، ريحت 3 mois 3 ans نهضر la langue. جيت هنا على حكاية كاين واحد الحكايات تاع la préfecture ومات لي passeport. انا عندي problème في ال passeport، وان شاء الله اخوتي من هذا المنبر ربي يعيشكم اخوتي، عاودونا les passeports. احنا les Algériens عاودونا les passeports تاع 10 سنين. علاه تعاود les passeports un an وما يترونوفلاش؟ Les Marocains، les Tunisiens يروح يهز dossier، يروح يهز dossier، يروح يدفع عادي، يروح يدفع عادي، ما باليش قداه mois يعيطوا له يهز تاع 5 سنين. حنا مات لي passeport، اني ما تقدرش تحل compte bancaire هنا بلا passeport في فرنسا. ما تقدرش دير patronat اسبانيا sans passeport. Passeport، même passeport تاعك ميت ما تقدرش. Passeport اخاوتي اللي يقدر يوصل للسلطات ولا ال consulat ولا ما على باليش، دير لنا passeport تاع 10، خلي اللي حاب يدفع يدفع، واللي حاب يروح يدير patronat في اسبانيا يروح، واللي حاب يحل compte bancaire هنا باهي. ما يقدروش يخدموك وانت ما عندكش رياب، فراح يفرسي لك دراهم espèces ما كان من بعد يديلك. ما خاوتي هدايا من هذا المنبر انا هضرت على ال passeport parce que حريقة في قلبي. انا الحمد لله يا ربي غربتي فاتني عايشين، والولاد كل عايشه ولا بس علينا الكل، سواء في سويسرا سواء في فرنسا سواء كذا. بصح كاين حوايج ناقصنا برك باه régler situation. ما ناقصني والو، انا ناقصني غير RIB. Pour moi ناقصني غير RIB. Même كنت في سويسرا فكرت 3 ans وانا نهضر la langue، فكرت نخدم par exemple، ما على باليش انايا نهبط نطلع واحد ينقل كدا منا، parce que بصح يحتاجوا ال RIB، هم يحتاج RIB يفرسيك فيه، تعود عندك انت les preuves باللي انا يعني خدمت الوقت الفلاني ودخلت وقتاه كنت عايش في الوقت الفلاني. هادم بادل les papiers تاعك، خطينا من الزواج وخطينا من الواحد، mais كاين ال passeport سبحان الله. تجيب ولدك ما تقدرش تلقمو، حتى تروح ال consulat يعطيوك ورقة باه تلقمو. مات ال passeport، علاه؟ ما عندنا لا سوابق، ما عندنا والو. درنا les passeports، كاين شكون يدير passeport في البلاد تاع 5 سنين parce que t'es mineur يديروا لك ب5 سنين. انا 2016 2021 مات لي passeport، حصلت في سويسرا. كون كملوا لي في الواحد، سويسرا تكمل معايا les procédures تاع رجلي تاع l'opération. ترفد كوارط. كاين سويسرا ترفد كوارت، كاين كوارت من كوارت اخوتي، مش كيما هنا عام روح 10 التم يعطيو كوارت. تما كي تخرج من تولي تابع البلدية وتولي تابع ال migration. انا وصلت تابع ال migration، فهمتي؟ عطاوك c'est bon الرفض، يعطيوك الرفض ولا الطرد. انا ما عطاونيش الطرد على جال الحكاية دي، d'accord راك معايا؟ عطاوني وين نسكن، داري وحدي، وعطاوني كيما نقولوا حنايا مكتوب، وعندي الحق نقرا ورقة على عظمه فيها كيما نقولوا trois pièces d'identité، carte bancaire suisse، compte bancaire suisse. هذا كان باسم faux. هذه علاه ما يوتيليزيتوش، و يعطيوك ورقة خاطيه خلاص كيما تاع l'asile، وواحد تولي تابع للبلديه، وش يزيدوا يعطيوك الاخر، يعطيوك الحق باه تروح تقرا. هذه واحدة اسمها ال N. كاين الوراق يا خوتي ربعه في سويسرا: ال N après 2 ans ولا 3 ans، ال F après ال F، ال B après ال B، C. ال C هي اللي ما تقدرش ينحيوها لك. mais ال N وال B، وال N هي الاولى، وال F وال B يتنحاو، تغلط يتنحاو. صح. انت خويا دينو، اسمع لي، واش طايح لتما mineur ولا داير l'asile؟ non، شوف، انا بصمت وانا mineur، وانا ما كنتش mineur، انا قبلوني mineur وبصمت وانا mineur. après صارت لي l'accident دي، ما قدروش هما، كيفاه انت مقيوس عندك واحد وتعطيني وزيد بصمتي الاولى عندك؟ تحمل مسؤولية كبيره. قلت لهم صح، ما ماشي كيما فرنسا هنا يديو 70,000 ولا 80,000 récupération وكذا. اللي سويسرا الدنيا معقده. ومن جهة اخوتي اللي حاب يروح يخدم، اني قلت لكم nationalité ولا côté français، والكرا راه غالي تما. تما اللي حتى اللي قاعدين يخدموا côté جو يدخلوا لجنيف بكارين كل في الماس ويدخلوا يخدموا ويخرجوا. Côté allemand، شراح نقول لكم خاوتي؟ اللي يهدر المانية ولا كان عايش في الالمان ممكن تخرج عليه مع مدامه مع كدا، يعرف اللغه، راني معاك. بصح حتى واحد هذاك يقول لك راني نطلع نفكر ونطلع ما بلش naviguer. نطلع naviguer، واش naviguer؟ شريكي نافيغيوك انت ما تعرفش la ville، ما تعرفش البلاصة انت يا la Suisse. حتى سويسرا ابشع تكون ديرها يكونوا عندك اكثر من فرنسا. كاين يجبدوه بال réseau تاع تليفون يجبدك يجيبك. سويسرا يخدموا كي هذاك الامريكان CNC ولا واش اسمها هذيك تاع ال programme CNC CSI هذيك، يخدموا معاك خدمة صح. كون تغلط يخدموا معاك خدمة يتبعوك كيما تحب انت. donc اللي يدخل بالقدر، يحب يتعلم اللغة ولا اللي عنده مرض مزمن يقدروا يتهلاو فيه، اللي عنده قالب في راسه، ما على باليش انا كل واحد كيف يقدر يدير. mais لي c'est bon بصم في كيما نقولوا في طاليان ولا في اسبانيا ولا كذا، بعد تقول لي طلعت naviguer ولا 4 mois ديك راح تفوتها في l'asile مع السواره ومع دوك هذوك ما يديروا والو، يستناو وراقيهم يوجدوا، وتوانا حنا ميرو يطلعوا على ريصانهم، ما يعرفوش la ville، يروحوا يدوروا في la ville وين بيس محروقين الاولى الثانيه، السلام عليكم. وعليه يقول لك سويسرا بلاد الحبس، هذه بلاد الحبس، حنا خاطينا côté تاع الحبس، mais هو يسميوها زعما سويسرا في اوروبا بلاد الحبس parce que صح تاعنا يروحوا تما يعرفوش. ما تعرفش شريكي، روح بشوية ودير l'asile وتبع، وكاين اللي صلحت له، وشوف في 3 mois ديك كيش ما صلحت لك، قالوا لك عندك الطرد، عندك الطليان، قول لهم merci beaucoup، هز عطيوني. ما تمد jamais تمد passeport، jamais تمد وثيقة تاعك صحيحه، parce que يديوها لك هنا في اوروبا، ولات تطلع وين تبصم يديو لك الواحد تاعك ما يخليوش تتزوج. ادي attention تمدوا les passeports تاعكم اخوتي، سواء في l'asile سواء برا سواء كذا في اي لقطه. ثاني حاجه، اللي حاب يطلع في ال 3 mois هذاك جاري يتهلا في روحه، يبيش bien، يكون يعرف شي anglais، فهمتيني؟ يكون ولا يكون mineur يعرف كيفاه يسيرها، parce que او راح يجيك كيما نقولوا الطرد، راح يجيك الطرد، راح يقولوا لك راه تروح لل dépôt ونطيروك حنا في الطيارة ومن بعد يطلقوك في الطليان ولا في اسبانيا ولا وين باصم، والا تخرج بقدرك. يعطيوكم ticket وكلش. بعد هاك ticket ونحب تروح فرنسا، هاك ticket TGV، اخرج. بصح ما يحكموك ما خرجتيش، من بعد ما تقول لهمش la dernière fois و non fertig وكذا، non scheißegal Bruder، يقول لك direct dépôt. الناس les anciens خاوتي، حاب تسمع و moi في la Suisse مع الناس les anciens، surtout جماعة زوريخ، ناس bien، ما يدمروش الناس على ريصانهم ولا روح روح فكر لي وكي تفكر رواحنا وكذا. ما احنا كانش الحكاية دي خلاص. ينعت لك كيفاه، وين تدور وين ما تدورش. تبعوا ناس اللي هذوك جا عنده عام و actif زعما يشوف فيها وندير كذا. احنا كل خممنا كيما هيك وجينا في الطريق وجاو ناس في البحر و disparu وكذا. باه نقول لك تروح لسويسرا خوتي، اللي يروح يروح برزانو، يرزن روحه ويروح باللغه، يروح 3 شهور هذوك ي profiter فيهم، 4 شهور، ما يديرش المشاكل، بالك يزيدوه شهر ي profiter. ما دام كذا من هنا خدمة bricole، يدي يديك تاعو ويعرف الناس direct، يروح لزوريخ centre. روحوا خوتي لزوريخ centre، ما تروحش تدور وتروح كدا. كاين بلايص يتلموا فيهم تاعنا les Algérois وهارنا انا كدا les anciens، café bar تلقاهم غير تما الشتيتن. روحوا البلاصة في زوريخ، في نص زوريخ، كيما هنا في ليون Hôtel de Ville par exemple، الشتيتن، سقسيو على تاعنا les anciens خوتي. بالك ربي واحد عنده métier صباغه، واحد عنده كدا، يشكلوهم. Pour moi اني واش قلت لك، شوي aluminium، des fois ن bricoler شوي صباغه، des fois نقل مع واحد، des fois عندي فكري وحدي وهاني نقرا. تسمى هاني نقرا صباح من 8 ل 12، مني من الناس في ICAP، ما تسمى école عادي، école سويسريه. عندي niveau A1 A2، هذيك يديروا لك A1 A2 B1 B2 C1 C2، وكل ما تطلع في ال niveau كل ما الوراق تاعك يتشونجاو. فهمتي الديكور كيف ما تسمى على اللغه، تسمى يبداوك بشوية ويشوفوا معاك. كيما هنا نقول لي c'est 6 mois 6 mois، تما 6 mois 6 mois 6 mois، لازم في ال 6 mois الاولى تدي A1، 6 mois deuxième تدي A2، من بعد 6 mois troisième تدي B1، يشونجيو لك الان يعطيوك F. ال F ما تبقاش تدور بها غير في سويسرا، تولي تدور بها اوروبا complet، mais ما ترجعش لبلادك. فهمتي كيف ما؟ من بعد ال B، زواز، مرا، كدا، direct ال B، ما يخدموش معاك الان وكدا، يخدموا معاك غير test اللغه، direct ال B. ال C السلام عليكم، C normalement. واش من niveau كان عندك؟ انا وصلت لل F. Un F، un F F F، واللي ما زلت ن poser. Mais يعني جيت هنا، اني قلت تاعنا هو على باله واش كاين، جيت على امور واضحه، امور تا وراقي، تا كدا، تا passeport. مات لي passeport، راني قاعد نشوف معاهم هنا في ال consulat كش ما يديروا لي حل، parce que انايا ماشي الغلطة تاعي، انا passeport ما على باليش باللي القانون في البلاد، في 2016 كنت ما زلت mineur، ما على باليش باللي القانون في البلاد يديروا لل les mineurs passeport و carte nationale ب5 سنين. انا رحت جاتني خرجه، جاتني طريق الوقت هذاك 2016، حتمت لي ندير passeport، درت passeport نشوف فيها انا ب 5 ans. سبحان الله، يا قلت هذا مش biométrie. جيت شريكي طلعت كذا من هنا مع الواحد ما 2000 نحكي من تاع 2016، زيد لها 5 ans، مات ال carte nationale ومات واش اسمه، مات ال passeport. سلكتها شوي longue شوي، مع فريتها معاهم هنا اللغة وكذا، وفهمتيني. حنا تانك تقرا ولا؟ Non، انا ما نقراش، mais كي نصدم ال société ولا ما نصدمش نصدم direct anglais ولا allemand. فهمتي كيف ما؟ هذه كيما ال aide médicale ما بال passeport، انا خدمت ال aide médicale بلا passeport. تقدر تخدمها بلا passeport، pièce d'identité. ميتا ما يخدم عبوش يخدموا لي ميتا acte de naissance. لازم شوية تعرفوا اخوتي كيف ما انا تهضر معاهم sans papiers، situation تم باللي papiers تاعهم بالواحد، وكشتيهم كيف يحكيو معاهم وكذا منا، وتسمى ماكش تما ما يقيموكش كيما واحد في nationalité ولا كذا. Mais يا خوتي تسمى بلي étape étape، هذه واش قاعد نشوف فيها انا شريكي. زيد سقسيني، قول لي بالك طولنا. الفرق بين زيوريخ وفرنسا في كلش، ناحية المعيشه، اوراق وكاع. اوراق فرنسا. دراهم سويسرا. كي تعود بالاوراق. كي تعود بوراقك في سويسرا. كي تعود بلا وراقي وحاب دير وراقي فرنسا. كي تعود حاب تخدم الحلال فرنسا. وكي تعود حاب تخدم الحرام. الحرام ولا سميوه، كاين واحد ça dépend كل واحد كيف يسميه، نص نص. احنا باك نشبعوا. هما يعطيك الصحة، راني قاعد نوصل لهم في ال message السما. واللي حاب هذيك naviguer واني طالع في ال week-end يا خويا ربي معاكم وعندكم على ارواحكم وكما قاعدين نديروا وربي يهديكم، يعطيك الصحه. mais كما نديروا شغل les bêtises راح نخمجوها برك pour rien. والبلاصه اللي تعودوا حابين نديروا فيها وراقيكم je préfère ما تخمجوهاش. صح. فهمتيني؟ فهمت. الفرق في الديكور وفي الواحد بين بلي سويسرا خير، ما نكذبوش على بعضنا. في واش اسمها تاع بكري هذيك كنا نسميوها carte postale اخاوتي. Carte postale des fois تخرج في فيلاجات بين l'Autriche وسويسرا، بين سويسرا والالمان، شغل صح تتكالما وترتاح نفسانيا، فهمتيني؟ هنا كاين شوي stress، بالعكس يقول لك هنا في فرنسا من pour moi خاوتي يقول لك كاين تاعنا شوية كذا منا ينحيو لك شوية stress. رمضان اني معاكم، رمضان هنا par rapport Suisse. Mais خاوتي انا بانت لي هنا انا والفت بال calme الفوق، واحد 3 ans نعرف ثلاثة من الناس، اربعة من الناس، عندي واش قاعد ندير، هزيت اللغة كيما نقولوا من القراية ومن برا. نقراها ونكتبها، سلكت راسي شويه، الحمد لله. فات كيما هيك هيك ولا كثر opération داواوني كتر خيرهم ومسلامة الراس. Mais يا خاوتي اللي حاب يدير وراقيه يصبر هنا، وديما خونا يحكي لكم فيها في الواحد، وحكى لكم على l'intérim، وحكى لكم كيف ديروا CV، وحكى لكم كيف تروح الصباح تدفع، وحكى لك على ال compte IBAN و Deliveroo وكذا وكذا. تما خاوتي كاين الحلول هنا، وش هي الوراقيه برك يخبيهم ولا ينحيو الناس في وراقيهم. يلقى عندك passeport كي ينحيهولك باه من بعد تحب تتزوج ما تقدرش هادي، ولا يقول لك تروح يروحوا يديروا l'asile يقول لك اعطيني passeport. الناس تمد، من بعد يعطيك ال kit تقول له اعطيني passeport ما يمدهولكش. باه كي تجي تهبطوك للبلاد فرنسا demander passeport كي يلقاوك ساهل. سويسرا حكمت له passeport، سربي سويسرا سربي لفرنسا passeport ك هاي. كما كنت قاعد تقول انا يا فلسطيني مشني جزائري، ها passeport ك شريك. Donc خاوتي ديروا حسابكم وصاي، ودنيا 2024 تشوف فيها شريك تزيرت. ان شاء الله هذا العام ثاني. صح. لا بصح مع الاولى شويه، لا ان شاء الله تتريقل علينا كله وكل واحد باش كتب له ربي. Mais خاوتي سويسرا انا درك مازالت شغل تبقى هذيك، فهمتيني؟ ان شاء الله تريقلت. ان شاء الله خويا ان شاء الله. حنا واش راح نقول لك، انا مازالوا لي قلت لك قطعي procédure باه نقدر نولي ليها بلا passeport، ومن بعد هم يدوموندي عليا passeport في ال consulat، وشنو نقول له؟ انا مهمهلو هو هنا تقدر بالك هذا يعرف هذا وكذا يعاودوا لك العام على باليش. انا نشوف solution تما ما non. خويا دينو. شريكي. واش تقدر تقولنا على الغربه؟ رايك في الغربه؟ زعما على حساب l'expérience ديالك. انا ديت الباك وطلعت la fac. طلعت la fac كنت راح نبلوكي. انا غربه في بالي من قبل، mais كملت عم الدار تحياتنا، كملت على الدار، كملت ديال ال bac bac scientifique. شفتها خويا العزيز ما فيهاش، تستيت كيما كنت راح نقمر في البلاد. انا شفتها تقميره في البلاد، ما جبتش، ما عنديش niveau كبير تاع راح نروح نقرا médecine ولا راح نقرا حاجة كبيرة باه نصبر وكذا. شفتها باللي راح تشومر وراح كدا ومنا ومن الهيه، قلت نتستي كيما راح تستي في البلاد كيما راح تستي هنا. Mais انا وهذا رانا هنا راني نقدر نقول لك اي مليحة وراهي خير من البلاد، هذه باينه. بصح شريكي درك واحد يقول لك جيت 130 مليون و 130 مليون سريع، من بعد سمانه ما باليش انايا واحد يهبط وواحد disparu، واحد دي كيما العنب هذوك ما نعرف واش حوالهم، هذوك disparu مازال ما حتى طلع mauvais temps. درك كي طلعت على ال beau temps، السلام عليكم beau temps mauvais temps، يطلع البحر بقاوش يلقاهم. ودولة تاعنا normalement خدموا خدمتكم وخلاص، هذا ما كان ما يلقاوهم ولا ça dépend، ما يلقاوهم 240 الشر عليهم خير ما يلقاوهم، فهمتيني؟ خير ما يلقاوهمش خلاص. هذا ما كان هو خاوتي. الغربة مليحه، اللي يقول لك مش مليحة قول له كيما نقولوا حنايا تقدر تقول له روح تروح من côté. لا جيتي تخدم وجيتي تتزوج وجيتي حاب تنظم حياتك وحاب تهرب من stress وقلتي في البلاد وما باليش وش وهم الجيران يطلعوا عليا وهم العباد ما مش bien وال mentalité هيك ولا لا، في البلاد كنا نقولوا. ومع الصغر راني 25 سنة انا خاوتي، هذه الحكاية complète جيتها في عمري 21 سنه، 21 سنه، 20 سنه، 21 سنة ديمارات. احسب درك انا في 2024 هذيك هي، انا راني 25 سنة قد قد. خاوتي تجيو تخدموا. اللهم بارك. هنا فرنسا راهم مزيروها كيما نقولوا من côté تاع ما بقاتش كي مزيرينها درك على الدخان ولا على السرقة ولا، دركا ولا فيها ضرب بالموس و violence وكذا. يعني خاوتي تسمى دركا كيما نقولوا حنايا راح تزيد تفزد كتر، لكان بقات العقلية كيما هكا راح تفزد كتر. ماذا بينا ريقلوها خاوتي، خير من الواحد كون من الناس كل قاعدة تهج درك، كل واحد يروح يولي رايح لاسبانيا، واحد يولي رايح لبلجيكا. خليو الناس tranquille باه éviter ال contrôle، ينقص ال contrôle، خلينا نستخدم اللي في l'intérim في l'intérim. صباح ربي الصباح تجي خارج تخدم يكونتروليك، وعلاه تجي تقول له كذا يقول لك اما ما عندهاش من هنا جاتك نص ساعة ضربوا مرة بموس ولا ضربوا واحد، يعني كي غير وين صرات. هنا في ليون، هنا في ليون عندنا 3 jours ولا بلا ما نحكي وكذا mais صرات 3 jours مدامو غير هنا. واش داروا لها؟ ضربوها بالموس شريكي، ضربوها بالموس من الاخر خلاص نقولها ونعاودها. كريساوها ولا؟ دروا كريساوها وضربوها بالموس، حتى حكيت واش داولها ولا مش ما داولهاش ما على باليش، بصح ضربوها بالموس. وانا تسمى السيد جاري تسمى كيما نقولوا على بالو تسمى ساكن هنا وساكن في البلاصة هذيك. كي سقسيت قلت له كيفاه، قال لي هاي ما كدا madame كدا avec le couteau كدا من هنا. قلت له sérieux؟ قال لي والله dans l'hôpital، ربي يجيب الخير. قلت ولاو يكونترولي اللي يحكموا. صاي هاك تشوف فيها دركا شتي معداو علينا هنا درك، وقفنا عداو علينا direct ويكونتروليك دركا نتايا، ويقول لك تخدم دخان، يقول لك تضيع لي في الاقتصاد تاع البلاد، tabac تاعها ما يمشيش. تخدم في l'intérim وفي الواحد لازم دركا راح تولي حتى كل ما تاكتيفي ما ناكتيفي وش كل، يعني راح تولي وصلني عند هذاك وذاك وصلني عند هذاك، sinon ما كانش. قادرة تتزير، قادر الطانيلة، قادر يتفيقوا وبداو déjà يفيقوا بالحكاية تاع هي من باه يكوبيوها ويقول لك ما يكوبيوها. القور ما يخدموش nettoyage شريكي، ما يخدموش jardinier، يحتاجونا حنا نخدموا. C'est vrai. تقول لي les Africains طرا يطيحوا علينا اللي كان يخي معول على ال marché يا خاوتي وكذا. قبل في ال marché كانوا يمدوا 50، عم يمدوا 50 من بعد يبدا يزيدك، يمد لك 40 من بعد يبدا يزيدك. دركا راهم les Africains خاوتي راهم طيحوها علينا، راهم ولاو يمدوا 20 و 25 و 30 maximum. في ال marché هذا؟ في ال marché خويا، انا خدمت هنا في غراسيال هنا عند l'Algérien تاعنا، عطاني 30 اورو وبدا لي بالتشناف. علاه؟ parce que اللي معايا من غامبيا ولا تشوفوا انت يهز ويهبط ويدز واحد وقدام ماذا به تاعنا يجيب يعطي له 20 اورو، فهمتني؟ فيها حسابات انا surtout علاه قلت لك كنت الفوق ما كانش الحكاية دم، ما كانش stress هذا تاع الواحد. انت درك انا تعطيني 30 اورو خاوتي، قبل كانت 50 اورو درك 30 اورو، شكون كيفاه منها من تاوعنا شوية مزيروها، ومنها تانا لقاو شحال يخدموا بدي بكذا مع ربي يسهل. هذه هي خاوتي على صعاب في ال marché وقلت الخدمة في ال marché. كانت قبل الخدمة في ال marché على راسها، تبكر الصباح تخدم، اللي ما يجيش واحد par exemple ترومبلاسي au moins تبريكولي، ما يجيش واحد يصبح واحد، بالك واحد يصبح له خدام تاعو راقد، واحد يصبح له كذا، تكون انت تم حاضر بال يخدمك تم بال تعجبو يدير لك بلاصة، ولا يقول لك نقولوا خدام عندي خدام زيد اصبر ولا هاو ال numéro. دركا ما كانش خلاص، دركا في ال marché كل ما تكونش تسمى كل واحد خادم حاكم زوز تاعو، هادم زوز يخدموا معايا عندهم عام complet وهم يخدموا معايا صاي، تروح له انت تقول يقول لك شوف قدام من هنا عندي خدامين يا ولد، يعطيك الصحة كشما يغيب واحد ولا رومبلاسيك. donc ال marché خاوتي انا قلت لكم 30 اورو هنا في ليون راهي 30 اورو، لا زاد 40 اورو. هذه هي خويا دينو باش نكملوا باش نخدموها في سويسرا 100 اورو هكذا من في ال marché 100 francs 100 francs خويا العزيز. ثم في الكحل كيما انت مش كيما انا. صح فهمتي كاين زولي les étapes. فهمت. mais تقدر انت دير لي طريق معاك انت، ما تقدر انت ب 120 اورو هذيك دير لي معاك طريق ب 40 francs، وانا نعاون غير من بعيد برك وما كاين والو، فهمتيني؟ يعني نقدر هذا يعاون هذا به هذا يعاون هذا. هنا شفت عقلية خلاف شريك، 3 سنين ضربه واحدة من بعد تجي هنا. درك انا عندي واحد 8 mois تما مازلت ما فهمتش، مازلت ما حكمتش، يعني قاعد نضرب تروتينات وقاعد نخدم ومازلت مشني فاهم تما ليون bien والدور البلايص. كاين بلايص ما رحت لهمش انا في ليون، وانا ما كنت Deliveroo شريكي. انا معكم Deliveroo، وان شاء الله ربي يسهل. يزيد يسهل لنا في ال passeport برك، نحلو compte bancaire، نريقلو بهم les situations تاعنا، عندنا كلش. وبالك الواحد ندفعوا ويسهل لنا ربي وكوادي ولا ما كان. وشتي الغربة من الاخر، قلت لي قبيلة راك في الغربه. الغربة خوتي راهي مليحه، الغربة راهي غربه والدين. انا pour moi يما وبابا برك يريحوا معايا ساعة ساعتين ومن بعد يروحوا، زعما نرجع normal، نرجع normal، نريح مع دارنا، نريح معاهم، ندير معاهم غدا برك ونشرب مع الشيخ قهوة كما قبل، كما نقول، ونقصر معاه شويه، نشوفه قدامي، السلام عليكم، نرجع بعد ما كان. بصح غربه والدين، à part ça ما كان راح نضر من حتى جهه، من حتى حاجه. خويا دينا كتب هايك ربي شريك هذيك تاع ربي، مرحبا بها شريك ياك على بالك. خويا دينا، واش تقول لوالديك راهم يشوفوا فيك؟ والله واش راح نقول لك، ربي يطول لكم في عماركم، بابا ويما وخاوتي وشغل la maison القراب كل، وكتر خيركم، والحمد لله كم جبتوا راجل. وانا رحت درت هولندا، درت بلجيكا، درت الطريق، درت سويسرا، عشت قدام منا، عشتها bien، وبدعاويكم من تم سلكت قدام مرة من قدام problème. وعلى بالي بلي دعاوي الوالدين كايني طحت فيهم تماك صح تسلك، وسلكت ولادي وقدر انت تنصرات لك والاخرى. داوي الوالدين اخوتي، يكونوا مرضيين والديكم، والله ما تخافوا من حاجه. انا مرضي الوالدين ونعيط لكم درك يوم ما تسمعوا درك في الفيديو، مرضي الوالدين الحمد لله ماشي بطرتي درك، ما aucun problème، هاني في راسي من جهة الدار. ربي يعيشهم، ربي يعيشهم، يا ربي يخليهم، يا ربي يخلي لكم مالكم كل اخوتي، وربي يرحم اللي ماتوا. وهذه pour moi هذه هي شريك، يعني فرغت لي قلبي وبالك طولنا شريكي. هذه الله يعطيك الصحة خويا دين، ويا خويا ربي نزيدو نتقابلوا، بالك ما دريش قادر نزيدو نقابلوا في بارن ولا ان شاء الله في فرانكفورت ولا ما دريش عليها كيفاش. انا عندي غير juste procédure وقادر ça dépend، قادر نستالي، قادر نشونجي، ça dépend، مازال ما بانش. على ربي خويا، ربي يوفقك ان شاء الله. ça fait plaisir كي شفناك العزاز، وطلع لي في روحك صاحبي. انت ثاني صاحبي العزاز. ربي كان معنا اخونا دينو هنايا، راه حكى لنا حكايته والبلدانات اللي جازهم كيفاش وصل هنا. رواحكم سواء في البلاد سواء هنا، وما تريسكيوش برواحكم، واللي يقدر يجي باه يخدم وباه كدا وباه يقرا ولا باه يدير mineur مرحبا، واحد ما يكذب عليك. واخوتي اللي ناوي كيما نقولوا باه يفركشها ولا كذا، هذيك اخويا ربي يهديكم وربي يهدينا كله صاير، ما نقولكش انا وانا، بصح يا ربي يهدينا كله صاير. الله يعطيك الصحة، ربي يوفق الجميع ان شاء الله، ربي يفرج عليهم جميع مغبون سواء في البلاد سواء هنايا. تحية كبيرة خاطر الحراقة وين ما كانوا، والفيديو جاي ان شاء الله. خاوتي وتهلاو في والديكم وهذا ما كانوا، حبة حبة على ارواحكم، هذا ما كان. بالسلامة خاوتي. قولي هضرها باللغات كاع اللي تعرفهم. واش من اللغات اللي تهضر؟ تشوت Russisch، sprechen Deutsch، anglais، و j'ai oublié un petit peu ال français وعربي. واش حابني نقول لكم؟ До свидания. بارك الله فيك، الله يسلمك.